هنا غير باش نشرحوا، كاين الناس اللي ما كيعرفوش الشوفاج وداكشي كيفاش يخدموه. نبداو بهذا هو الاولاني، هذا هو ديال البرودة وديال السخونه. هاد البلاصة الزرقاء هنا راه هي البرودة، وهاد البلاصة اللي هنايا هي السخونيه. هاد الارقام هادو اللي كاينين هنايا هي ديال السرعة ديال الفرفره اللي غتعطيك الريح، واش بغيتي غير شوية ولا بغيتي مجهد بزاف. هادو اللي كاينين هنا، هادو اللي كاينين هنا هما ديال الريح، واش بغيتي غير الفرفاره اللي كاين ديال الرادياتور هي اللي تعطيك، ديال الرادياتور ديال السخونيه ماشي ديال الطوموبيل، ديال السخونيه هي اللي تعطيك الريح، يعني الريح اللي داخل الطوموبيل يبقى يدور فيها غير هو. اولا بغيتي الريح اللي يجي من برا، الا بغيتي الريح اللي يجي من برا راه كدير هادي. وعندنا هادو اللي هنا، هاد الفوقانيه هادي ديال هادو بوحدهم، هاد الثانية ديال هادو وديال الرجلين، هاد الثالثة هادي ديال الرجلين وديال الزاج ديال pare-brise، وهادي اللي هنا ديال الزاج ديال pare-brise بوحدو اللي غنخدم دابا، ديال الزاج ديال pare-brise بوحدو والسخونيه. هادو غير باش الناس تعرف وصافي.